السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا في صحه جيده وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، انتم والاهل ديالكم وجميع المسلمين يا رب. خوتي، انا شاركت معكم غريبه بسميده بالكوك، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم على الاشتراك. بارك الله فيكم وشكرا. التعاليق ديالكم زوينه، واخا كاين اللي كيخلي تعاليق ما كيديرش لايك، ماشي مشكل، كنشكرو حتى هو، ما كاين حتى مشكل. وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وشكرا. بارك الله فيكم، وكنتمنى تجربوها في البيوت ديالكم، لان راه لانها بسيطه، ماشي فيها ما فيهاش ماشي حاجه. غادي نقطع معكم واحد، اسمحوا لي حيت كان هذا نصاب واحد، كنصور الهضره كتمشي ليا، سمحوا لي. كنصور بواحد اليد، وواحد اليد كان هانت جد زوينه. الله يعطيني الصحه. انا ديما الله يعطيني الصحه. ايوا نشكر راسي، انت جات زوينه وجات هشيشه وجات فته، كتفتت زوينه، تستحق التجربه. وبارك الله فيكم على الاشتراك، جزاكم الله خيرا. وكنطلب الله ورسول الله هاد السنة سنة سعيدة للجميع، سنة سعيدة لجميع المسلمين. وكنطلب الله يهز علينا هاد الوباء في مقارب يا ربي، يدخل علينا هاد السنة 2021 بالصحة والهنا والسلامة على العالم بأسره. كنتمنى يا ربي تهز علينا هاد الوباء في مقارب، ونعيشوا الحياة ديالنا كيف كنا نعيشوا الحياة الطبيعية. ايوا هذا هو اخوتي، شكرا. بارك الله فيكم. وغادي نفوتوا لطريقة التحضير والمكونات. سمحوا لي، راني دي فوا كنكون مرتبكه، ما كنعرف ما نقول. المهم قبلوا عليا، وشكرا. بارك الله فيكم ومع السلامه. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. يلا شكرا، بسلامه. على بركه الله غادي نفوتوا المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا 4 البيضات، 4 البيضات صغار، الا كان عندكم كبار ديروا غير 3. عندي هنا كاس ديال الزيت مع عمرش، كاس ديال سنيده، 2 كيسان ديال السميده رقيقه. عندي هنايا قشور ديال السيترون ديال الحامض. عندي هنا انا ما عنديش كونفيتور، مي درت شويه ديال العسل. عندي كونفيتور ديال الفريز، مي خصو الكونفيتور ديال لابريكو، مي درت واحد معلقه ديال العسل. عندي هنا واحد 2 معالق ديال طحين ديال لافارين، ودرت معاه واحد شويه 8 معالق ديال بودغ ديال الحليب نيدو. عندي هنايا مزهر، هذاك مزهر غير باش نكونوا كنكورو نفزقوا يدينا. عندي هنايا 250 غرام ديال الكوك رقيق، 250 غرام. عندي هنايا 2 خمارات، وحده لوفير شيميك وسكر فاني. وعندي هنايا سكر غلاسي، غادي نديروه هنا في الطبسيل باش نفند فيه غريبه ديالنا. ايوا خوتي تابعوني، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد غريبه البسيطه.
عندي هنا عندي واحد قبصه ديال الملح، غير شويه. على بركه الله غادي ندير البيض هنايا، جامي يكون. بسم الله، توكلنا على الله برسول الله. غادي نديرو داك السكر فاني، نديرو ديك الكاس ديال السكر سنيده. ايوا نطربو. واحد القبيصه ديال الملحه، ندير ديك القشور ديال السيترون، داك كاس الزيت، اخوتي شكرا، كنشكركم جزيل الشكر على الاشتراك ديالكم معايا. ناري كنضحك راه بلاتي كيضحكوني. كيقولوا لي اش بغيتي بهاد اليويو، انا هذا اليويو خليني ولفت معاه، واحد كيتلف الوقت وكاين. ندير ديك معلقه ديال العسل، ومن الاحسن كونفيتير، ولكن عندي ديال الفريز ما موجودش، عندي ديال ابريكو. غادي نبقى نزيدو هاد السميده، نديرو داك الطحين مع داك البودر ديال الحليب. غادي نخلط بهاد الفوية حتى عاد ندير نجمع بيديا. ما الا نجمعو بيدينا. بسم الله، ندير ديك الكوك
راه 250 غرام ديال الكوك و 250 غرام 250 غرام ديال الكوك و 250 غرام ديال السميد. بسم الله. هاد الكوك رقيق وميدم، حيت كاين فيه هذاك الكوك كاين غليظ ما ميدمش. هذا لا، هذا راني شريته من النوع اللي مزوين. باش تعرفوها كتلصقها. كنكونوا شاعلين الفور على درجة 160 ولا 180 باش كيكون سخون. غادي نخليها شويه ترتاح على ما نصاوب ندير سكر كلاصي. ايوا خوتي كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذا غريبه قلت لكم راه بناتي كيضحكوني، ما عندي ما ندير. صافي غادي نخليها دابا ترتاح شويه على ما نوجد سكر كلاصي. يلا بسم الله على بركه الله. غنفزك يديا شويه بهذا ما زهر وغادي ديروها صغيره ولا كما بغيتو. انا كندير واحد شويه عاد. غادي ندخل فيها سميتو سكر كلاصي. غادي ندير معكم غير هادو، ابخي غادي نكمل. ونرجع معكم ان شاء الله. نكمل غير هاد الربعه نصاوبهم نفندهم مزيان هكا. سكر كلاصي يكون هو يكون زوين. يا اختي غادي نصاوب ابخي غادي نرجع تنكمل وغادي نرجع باش ما نديرش الفيديو طويل بزاف. اخوتي صوبت هذا البلاطو غادي نديرو بعدا هكا واحد شويه، غير نضغط عليه غير شويه هانت غير شويه.
غادي نديه دابا غادي نديه للفور. انا درتو في الفور، وراني نقصت، خليتو شعل غير من الفوق، وراني نقصت عليه، درت عليه العافيه مهيله حتى يتشق من الفوق، وعاد ديك الساعه غادي نولي نشعل من التحت، ماشي طيب عاوتاني من التحت. وانت خوتي، غريبه ديالنا راها وجدت ديجا، انا راني خليتها شويه بحال اللي تحمرات شويه، ها طابت. خص الواحد يبقى يباعدها لان هي كتسيح مع السكر،